بتعمي أزفتوكم كبر حالي إذا أنا تي شويت نتبعه أوفيشال تبين ناتي بيجي فيسبوك هنيا كل ناتي كده يبغى إنفورميشن الذي أخذه بتسويه خالد ما أزح الساعات بتعمي إذا حساس من الراتب السوق كان حنتي تقرأ تعرف من الأختي حب في دبيه هزبنا حزي أب شبه مزلو السوتات كيف حساس من الراتب بسلو هزبنا سقايا أخلو أبي فاتن قربتن سقايا أخلو كلنا أبزيتنا كل زبالات أي مسلمي بمقصر الأروى بحدش سرح نراخل يعني ሰላም ናይ ዩቲዩብ ቻናል ቤተሰብ ከመይ ቀኒኹም? ኣነ ሰላሚ እግዚአብሔር ይመስገን። ኩላትኩም ብሰላም ስለለመጣኹም ናብ ዩቲዩብ ቻናል ድማ ኣዝየ ለመስገን ማለት እዩ። ሓድሽቲ ለኹምኩም ሰብስክራይብ ምግባር ኣይትረስዑኹም፣ ሰብስክራይብ ዝገበርኩም ድማ ላይክ ምግባር ኣይትረስዑኹም ክብለኩም ይደሊ ጋይስ። ለማዓንቲ ድማ ብሓዳሽ ቪድዮ መፅአ እኒአኹ ሸዊት መዝገቦ ደርጋ ኩላህና ንፈልጣ ኢና። ኣብ ሰሙን እዚ ድማ ምስ ሰብኣያ ኣብ ዝነበራ ነገር ብጣዕሚ ብዙሕ ነገር ንዓኣም ክብሪ ንሰብኣያ ስለምንታይ ኮሜንት ብልብል ንእሽተን ወርደት ነገር ረኺቦም እኒኦም ማለት እዩ። ብዙሕ ድማ ንሱ ብዚ ተኻኣሎ መጠን ኣብናቱ ፌስቡክ ግብረ መልሲ ነቲ ክፀርፎ ዝቐኒየ ሰብ እንዳሃወቆ እዩ። እሳ ድማ ብኡልክዕ መልሲ ኣይሃበቲ ብዙሓት መሓዙታ ኣድነቕታ ምናምን ስለምንታይ መልሲ ዘይትህበሉ ኣብ ሚድያ ወፅያ ስለምንታይ ቃላለይ ትህብ ምናምን ክብልዋ ቀኒዮም ማለት እዩ። እሳ ድማ ምን መልሲ ኣይሃበቲ ቀኒያ ስለምንታይ ንዓኣ ከም ኣርቲስት ወይ ድማ ከም ሓንቲ ጓል ኣንስተይቲ ክብራ ዝትንክፍ ነገር ስለዝኾነ ስለምንታይ ከምኡ ትገብር መልሲ ዘይትህበሉ ስለምንታይ ክብራ ይትንክፋ ዝኣመሰሉ ምክንያቱ ዝተዛረበሎም ቃላት ቆልጡጡቕ ስለዝኾኑ ሩዛ ፍሰሰት ገለመለ ነገር ስለዝኾነ ዳርጋ መብዛሕትኹም ሰሚዕኹምዎ ስለዝኾንኩም ዋስ ኣፀያፊ እዩ። ምናልባት ካሊእ ነገራት ናይ ውሕልና ወይ ናይ ጣዕሚ ወይ ኣርቲስት ስለዝኾነት ተምሽ እያ ስለዚ ስለተምሽነወት ተሸግረኒ ነይራ ወይ ድማ ኣብ ምግቢ ኣሰራርሓ ኣሲ ፅቡቅ ኣይኮነ ብኡ የፈቲሐያ ወይ ድማ ምስ ወዳት ምናምን እንዳኸደት ቀኒኤ ምናምን ገለለ ዓይነት ከምኡታት ሪዝን ክህሉ ይኽእል እዩ። ግን ንስ ዝበሎ ሩዝ ምብላዕ ኣይትኽእልን እያ ማስዛ ሩዝ ማንካ ጌርካ ምብላዕ ምን ኣቸጋሪት ኣይኮነን ዓባይ ስቢትን ጓል ማለት ኢና ሩዝ ምብላዕ ኣይትኽእልን ነይራ። ኣነ ግን ምሂረያ ዋላ ምሂርዋስ ብጣዕሚ ተፍስስ ከም ዝኾነት ምናምን ኢና ተናገሩ ነይርና ብዙሕ ሰብ ድማ እዚ እናተላገጠሉ ቀኒ ብኡልክዓ ብዙሕ ክብርን እንታይ ኢሉ ባህልን ስለዝሃባ ድማ ምስጋና ዘይትህብ እናበላቐኒ ነይሩ ጋይስ። لما ما متيا ملسي هيواتلو اسو ملسي دما لعلتناتي ناي تግራይ بفلاي انا كم حنت تግራويتي ناي تግራይ كقدم علىዎ تمازابلتنا ኣብ حما كنتات يمنيو حمشاي كرمتي ኣብቴን ዳስለዘኒኡ ዝነዓኣቶም ድምፂ ክንኮኖም ከምቲ ንዓይ ድምፂ ትብሉ ነበርኩም ከምቲ ንዓይ ክብሪ ትብሉ ነበርኩም ከምቲ ንዓይ ፍቕርን ሓጎስን ትልግስለይ ዝነበርኩም زيادة دما نعاتهم دمت خنكونهم داني إنا ناتي قريفكم نهاتهم دمت تخنكم سنايو كتب لي بلا مالتيو مهنياتو كم دي عينت لورد حساسوا أمو بحنتا أو حدار نيركا دحر حدار أمو ما وليدكا زميلكا منامن تمديسكا بزعبا حلو في نقرات كتناقر كلها تبو موتيلو أي سمعني كأخاف سوشال ميديا كود خلو ويبوشتي كتر لأنيكا تعرف ديو كتعرف أب حق كود ديو أب حق كتود ويكتولو ويترفع كان قرن لحد هاليو بوشتن كلتي خان مسوا على خان بالتشامبر سوشيال ميديا لحد عوتيو كله تنتاني إيش لو هنا كفيديو مالتيو في الليل ما أمونجو حدار أمونجو سبع حدارات أمونجو بعل بيت زنورو كلتا سبع حدار تمدي مالتيو سلا حلف تاريكم سلا زنورو سلا جلا أورد حرد زين حتى فعلها زتجن ويدما زستخاخل نجر سلذي لا أنت عتخايو مرحبا مالتينا اللي بلزاجين دحري مفل لايكا مليسكا بزعبان السو على عيلكات النجار لحد أخينكا بدعمك فيديو حدا نمع الخاب حماق 10 أيو كل أي نت تولدهم حماق 10 أيو مخنياتو تزولد كايو كافتن أفكان وقت اللسان نتبح سن اللي تنحى طبو تقولوا أي كلوني مالتينا سلذي حدا نعها كوري كل أي دما نمع الخا كالأي دما ني ولاد كم تبوس للي كونه بقى حالي في دما نبيت سو كان فوتو تخنا أخبرتها دما تبغى أيكونن مالتيو أيكونن دو حما كم زنجر أموني حدار أمك أنت عملت سي ولا فقر خمانسي لخت كله لو ودما قدب كله لو مالتينا سلذي شوي دما بزحات دما كافت لعلي زغنيتو زخور وازفتو وازغنيو دما زيادة حجي سب أخير ومالتيو مونياتو
حدث ناتي أورد الحلفة نجرت للخانة ويدما أنا ملسي تهاوكو أي هاوكو لمت لو تيهون لمت نجرت لليلة حدث لا أذن السو لو تهي ملسي أي هبني لا سوري قال أي دما كافتناتي لعبي نجر ناي تمازبلتنا ني هنياتو أما على مولو تجري بتشالي كونسي أمولي إثيوبيا يسونا تزبيني تبتينونيو ولادن أب حنت هاجر كله وننو ينتم يمنيو سأن مربت سأن كذا سواء سبيتي تفعل يمنيو ولادن تفعل يمنيو ببخواوي مالتيو كابت أف تجري كابت أف إثيوبيا أحما كنت هتلله أو كينات لله بوتها كوني ولا كينات لله بوتها كوني خل فقدوا أنقول فقدوا تأيل بحالي مني ومعتينا أحما كنت هتيو مني أو أيكونون دو أبتين دخين كاس أبجزخا أبني وعلخا أم ربت كخين كم أيكونون دكرم ديك هبكرم توج محاجم تهيوت لمي بتعم كبديو مالتينا سلزي بيانس تزلهم تجمع تكفيتهم تزلهم نجارات نبجوزهم نمربوتهم كملسو ناكل هنا دمتي الوصل للو دمتكم كونهم لأي زل النمبر بزعباناتي بزعب أم حلف أم لما تغمر لي يقولوا نجار كن النجار فارني يكون كوني لا بزح سود ما نقدر رخيوة مالتينا مبزحتنا دك أنشتيو كاوزي كن مهار لنا تمرت كن وصل لنا إلى حسب كم أنا مهنياتو حدا جديد زخنا نجار نبقى سوما بزعبان السو نوح الحقات نخيد نمزن نوح علال نعلل نمزن نوح نجارات نعلل نمزن مالتيو نمنتي خالي يسوي كمان سن خالي أروى الناس أنتنا نخون دلنا إحنا ناي مقمات أو وشتنا ناي مسفار نجارات سي بعد نخون لنا مالتيو سوشيال ميديا كون كل دما بدعم حما أيو لو ما عند تناجرنا ويدي ما أنفسنا ويد ما بزعبان تناجرنا سؤال نبي يكون أنت قمات نجار سلالخنا مخا أبي يوتيوب شانلات كوني خلي فيسبوك تيك تاك أكل نجار سلال سفر عمرنا نحنا بالتالي كونت نايدك دقنا عمرم سلال قمت مسكيزي كم زين حدا قاتلو كالي أبليكيشنات تزي موتو سلال قمت تبو نجار يكونن مالتينا بزح نجار كبنا تقمتنا تبو مسيلي يسمعني بزعوا استفلا لنا الويد ما بزعوا استوى أصلا يسب بزعوا لي ملكتنا سلناتو أورد الحلفة ناي شويت محدك ور قدمي 15 عمت ولا قدم صومن بزخنا تم احتفل لنا أورد نعون عخان للرخم نجار نحد ليه ونخوينه شو بعلو من العالم تبو مسيلي يسمعني أنا مالتي أورد توايسنا لنا كن الرخوين خلي زر رخم نجار نحد ليه بالنا خوينا كن عرق نحد ليه نخلو خوينا شو يكون شو بعلو صرحته تبغى الجبر لك حما الجبر لك already عاد إخسو كتب لني كان على خان سلام سل الخانة ولا نعوم سلام يوم هنياتو زملالس سبي يلن زمت لك يلن اسخم قصنيها أي تسددي اسم قصنيو سلز ببزل خيو تخوابيرك من بعد تبغى مسؤولية سمعني مالتينا بتسب حدر زي كونتي ولا لخانة ولا قربيت كوني خل ولا بيتسب كوني خل ولا ولدن كوني خل ولا محزة كوني خل already إن تفاتينا كن فاتنينا تتسألينا مكم تا لك عن فاتوا نورنا تتسألي مكم أخذ كون اللويلي مكا كتفات خلها أمريكا تفات خد تسأل الله أمريكا تتسأل اللي بليزاجن السكو هم ذكيرنيو سودا خمسة اللي سارحني زودا سبيو زكو خمسة جبر عينات سوي منا من دبلنا نناجر نحد أخوينا معنا من فوكس نمزن هذا النمبر نخبر ويد ما تبغى 10 أمت إنزل لنا كنت أنا أكلنا تي حماقات جبرنا نمرة عقيرنا أقميتنا نورن نمام محلل في سبن كم مهب أو وش نجرنا ويدما عقلنا انتو فيلنا كنقفوا إلى النمبر كم زكو يجرني كم زكو يجرني زبل عينة التحساسبة تزيه لنا تبقى مسؤولي يسمعني كما أنا والتينا سلذي نشويت بدعمي كافتي لفوتوا نوركو زيادة نخفتوا زيادة نخخبرة جيروني كم أنا ماتي أي هوب تسفى قبل نسخاتكمون كم عينة التحساس وويد ما كم عينة نجر تبو مسيلو كسو معكم تسفى قبل مالتيو شويت كم دكتولي سبع حسبي نيرو نهتو بتسهاول كعج ورمانسي ويد ما لعلي وجراك تملو سلي سبع حسبي نيرو يخون عمرك كمو أيت أنا حن سوك أبولك كعج مجسوا أخبير وفتي وريلنا وحك أنا شويت بدعمي الفتوانا ولا درفتها ولا سنفعتها قالنا سود ما زيادة نخد فتو نخد خبر غير واخلوكم اللي جايز بدعمي تبقوا يقنجيو عندنا بدعمي أسفتوكم كبير حالي بزي أنا تي شويت نتكبو أوفيشال تبين ناتي بيجي فيسبوك هنجا كل ناتي كده يو إنفورميشن بزي أخذكم تبقوا
خالد ما أبزح الساعات بتعني زتحساسني ነገራት አለው እሱ ከም ሓንቲ ትግራዊት ኣርቲስት መጠን መልእኽቲ ክሕልፍ ይደሊ እየ ህዝብና ሕዚ ኣብ ሽግር እዩ ዘሎ እሱታት ክትሓሳስብና ይግባእ ህዝብና ናብ መረበቱ ክምለስ ኣለዎ ህዝብና ስቃይ ይኣኽሎ ኣዴታትን ቆልዑትን ስቃይ ይኣኽሎም ኩልና ኣብዚ ተነትኩል ዝበለፀ ይመስለኒ ብምቕፃል ኣብ ቀረባ ብሓድሽ ስራሕ ንራኸብ ይቐኒየለይ